زعلانة عليها بجد، قلبك موجوع عشانها. أيوة يا ريتيل، قلبك موجوع عشان جبرية. يا ريتيل موجوع عشان جبرية. ريتيل مالك يا حبيبتي قاعدة لوحدك وسايبانا تحت؟ مش قادرة يا زينب، مش عايزة أتكلم مع حد، سيبيني لوحدي. معلش يا حبيبتي يلا لازم تنزلي تحت، حسن سأل عليكي كذا مرة. سيبيني يا زينب، سيبيني. أنا السبب يا زينب، أنا السبب في اللي أنا عملته، أنا السبب، أنا السبب يا زينب. إيه دي بس، أنت السبب في إيه؟ أنا اللي جريت ورا نعيمة، كنت عايزة أموتها وهي كانت عارفة باللي أنا هعمله. جت ورايا، جت ورايا. جبرية دخلت السجن بدالي يا زينب. جبرية، جبرية اللي كان بينها وبينها نار، هي اللي بتحميني في الآخر. بس مش عايزة أسمع الكلمة دي، فاهمة؟ محدش يعرف بالكلام ده. يعني إيه؟ هفضل كاتمة في قلبي؟ لازم أتكلم، أنا لو ما اتكلمتش هموت. ما بقاش ينفع دلوقتي، خلاص اللي حصل حصل، وأي حد عنده حاجة يقفل عليها في قلبه ويسكت. مش قادرة يا زينب، مش قادرة. هفضل شايلة ذنبها، هفضل شايلة ذنبها طول عمري يا زينب. أنتِ مالكيش أي ذنب. جبرية عملت كده عشان تكفر عن ذنوبها وعلى اللي عملته فينا أيام بابا الله يرحمه. بقول لك يا ريتيل، إحنا بننسى بس ربنا ما بينساش، وبيحاسب كل حد على اللي عمله. خلاص؟ يلا قومي اغسلي وشك كده وننزل تحت عشان حسن يشوفك ويحس ان انت واقفه جنبه وفي ظهره. يلا يا حبيبتي يلا، خلاص يلا، اوعي تجيبي سيره. أنا قلقانة أوي على ماما. أنا جبت تصريح علشان نزورها، أنا عارفة هي هتبقى عاملة إزاي دلوقتي. هتقدروا تنزلوا معايا مصر بكرة ولا صعب؟ قولي يا رب. جبروت وعنده كبر، كل يوم بيجر يوم، وإحنا مش واخدين بالنا النهاية فين. عمري ما تخيلت إن عيني هتبكي على جبرية، ولا قلبي هيتوجع على فراقها. احنا عمرنا ما اتفقنا، حتى لما كنا بنتفق كان عشان بيبقى في مصلحة بيني وبينها. جبرية لما اتجوزت عبد الحكيم وجابها تقعد في وسطنا في البيت، شفتها زي اللي جاي ياخد لقمة من خشمي. قلت اني لازم اكسرها، لازم اخليها تعرف ان انا ست البيت. لقيتها شديدة جامدة، محدش يكسرها، اللي يكسرها تكسره ولا يهمها. فضلت طول الوقت شايفة عيوبها وبس، عمري ما شفت الحلو اللي فيها. عارفين ايه هو الحلو اللي فيها؟ جبرية كانت شايفة البيت الكبير، شايفة بيت عبد الشواد هو البيت الكبير اللي البلد كلها لازم تقف قدامه باحترام. كانت تحب عيالها أكتر من روحها، عندها استعداد تديهم من عينها من جوا. جبرية كانت واقفة جار عبد الحكيم، وكانت هي عمود البيت لما يغيب. آه
همسك في خناك مين؟ هترمي في حضن مين؟ آه يا جبرية حرام عليكي. جوزك يمكن يكون عايز منك حاجه.